السلام عليكم. واحد القضية ضروري ما غادي تكون واحد النهار طاحت على البال ولا فكرتي فيها، كيفاش انه كتسمع الناس المستوى المادي ديال على قد الحال، الناس كتسولهم كتقول لها ودي واش تتزوج، شوف ودي انا راه كي غندير، واش انا ما هزيت راسي عاد نجي نعذب معايا واحد السيدة واحدة اخرى. كتقول المدونة لا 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 لا، ما عندها علاقة لا بمدونه لا والو، انا كنهضر معاك على الامكانيات ديالي انا يلاه على قد الحال. الا كانت ديك السيدة مع الاب ولا الام ديالها عايشه، واخا تكون قل من المستوى ديالي، هذيك بعدا راه محسوبة على باها وامها، علاش اخويا تجي تحسب عليا انايا ترجع المسؤولية ديالي؟ لا لا اخويا خليني. كتجي كتسول الناس على المصروف، تيقول كودي راه معاناة كبيرة في المصروف، كلشي غلا، خرجتي معاك اللي خرجتي معاك باش تقدا غير الخضرة كارثة، بغيتي دوز اللحم ولا الدجاج كارثة اخرى، بغيتي تشري ال dessert هذاك موضوع اخر. جيتي يا ودي سولتيه قلتي لي القراية ديال الدراري، كيقول لك راه هذيك المدرسة الرخيصة ديال الرخيصة ها بشحال، والناس كلشي المعاناة غادا، المعاناة المعاناة المعاناة. ولكن في نفس الوقت اشنو كتلقى؟ في نفس الوقت كتلقى فاش كيحل شي محل جديد الزحام عليه، فاش كيجي شي مول البيجامات كيدير البيجامات كتلقى المخيط عليه، فاش كيجي واحد المحل دير شي ماكله الصف عليه، محل دار promotion تيوليو يسدوا الباب ويدخلوا الناس بالنوبه. كيفاش هاد المسالة هادي؟ وهو رمضان ها هو جاي، ها هو رمضان جاي، وغادي تشوفوا بعينيكم كيف ما شفنا في كاع السنوات اللي فاتوا بان هادوك الناس اللي كيقول لك اودي ما عنديش وكذا وكذا وكذا، غادي تلقاه هو الاول شاد الصف، هو اللي مقدي اكثر من داكشي اللي خاصو، والامور غادا. فكيفاش هاد المسالة هادي؟ فانا هنايا ماشي باش نقول ان هادوك الناس داكشي اللي كيديروا ماشي هو هذاك، انا ماشي في واحد ال position باش انني نحكم على اي واحد، انا غير كن partager معكم هاد المسالة هادي اللي فيها بزاف ديال النظريات. كاين النظرية الاولى اش كتقول؟ النظرية الاولى كتقول ودي داكشي راه نفسي، فاش واحد الانسان تيكون مغلوب عن امره والقدرة ديالو المادية والامكانيات المادية ديالو على قد الحال، فهذاك هو السبيل الوحيد باش انه كيفوج على راسو، كي consommer، كيطلع ال moral بخير ولا خير، فاش نتخص ويحل الله ونضرب مع الوقت. كاين النظرية الثانية، النظرية الثانية اش كتقول؟ كتقول بان هذوك الناس اصلا في دماغهم بانه ما طلعش ما طلعش، علاش غادي نحمق راسي انايا؟ انا نبقى هكا انا نبقى هكا، اللهم اخويا نتبرع من 1 في الشهر حتى 5 في الشهر، وغندوز الميزيريه كيف ما كل ميزيريه، عوض ندوز الشهر كله ميزيريه ندوز واحد 5 ايام بعداك نبرع ويحل الله. انا باقي تنعقل على واحد ال gardien في واحد ال lycée، واحد ال gardien في واحد ال lycée كان كيتخلص الا ما خفت نكذب واقيلا شي 1500 درهم في الشهر، من 1 في الشهر حتى ل5 كيخسر ديك 1500 درهم، 1500 درهم كيخسرها من 1 حتى ل5 في الشهر، من 5 في الشهر حتى 30 كيدوزها غير كيتلصق غير كيموت، عطيني دور معايا دير معايا. ولكن من 1 حتى 5 في الشهر عايش مبرع، هو تيقول لك اخويا هذا منهجيه هاكا انا عايش. يعني كاين بزاف ديال النظريات، ولكن الا بغيتي تشوف الحقيقة، الحقيقة راه باينة، راه اكثر من 80% ديال الناس كيشدوا قل من 6000 درهم، اكثر من 80%. فاش نقولوا اكثر من 80% يعني الا جمعتي 100 واحد، 100 واحد اكثر من 80 واحد كيشد قل من 6000 درهم. فاش كنهضروا عليهم كيشدوا قل من 6000 درهم، راه شوف بعداك انت وفي اين مدينة عايش، راه قل من 6000 درهم في الرباط ولا في كازا ولا في طنجه، ولا ماشي بحال واحد السيد مثلا ساكن في ازرو ولا ساكن في ميدلت، ولا راه كاين فرق. فاش كنجيو بهذا السيد هذا وبغيتي تفصل هذاك ال salaire ديالو راه مصيبة كحلة، راه الا بغى يفصلو راه حيدتي غير الكرا وحيدتي المصاريف اللي هي بديهية، راه صافي راه بقى له باش ياكل ويشرب وما خص يجيه حتى شي حاجة. ما كايناش شي حاجة انت مسافر، ما كايناش شي حاجة انت ماشي نحضر لشي مناسبة وندي معايا شي حاجة، يعني داكشي 1 زائد 1 تساوي 2. واصلا هاد الناس هادو ما كتلقاهمش عايشين بوحدهم، يعني ما كتلقاهش هو عايش لراسو دائما، والاغلبيه ديال الحالات نتوما كتعرفوهم كتلقاه عنده واحد خوه كيصرف عليه، عنده الوالدين ديالو محتاجين، الا بغى يمشي غير يشوفهم كيضرب 1000 حساب، فلوس transport، اش غيدي اش غيعطي، كيجي داك السيد هو خدام، اغلبية الناس ما خدامينش. بزاف ديال العوامل الاخوان. حنا جينا هضرنا على السفر، راه ابسط الامور، ابسط الامور مسكين ما يقدرش عليها، ما يقدرش عليها كيبقى يشوف. اما الا جيتي وهضرتي معاه وقلتي ليه تكون اسره وتقلب على واحد السيدة وتقلب على فلوس الصداق وتقلب على كذا وتقلب على كذا ودير الدراري، فانت راه دخلتي لواحد المعادلة اللي هي قريبه للمستحيل. وبين قوسين الاخوان، بين قوسين جوج ديال الحوايج الانسان خصو يركز عليهم. اول حاجة الانسان يركز على القناعة، عندك كثير ولا عندك قليل خصك القناعة. المسالة الثانية خاصك تركز عليها شنو هي؟ المسالة الثانية هي انه. حاول انك تطور داك المدخول ديالك. اي واحد فينا كاملين ممكن على انه يطور المدخول ديالو، ممكن على انه يطور من الخدمة ديالو، ممكن انه يطور من المداخيل ديالو، ممكن، ما كايناش غير ممكن، ما كاينش مستحيل. ثق في الله، الله هو اللي كيرزق. كون عندك اليقين ان داك الشيء اللي كتدخل نتايا الله يدير لك ان شاء الله الرحمن الرحيم فيه البركة. المسالة الثالثة، كون على يقين انه هو اللي غيرزقك، حتى شي واحد اخر ما غيرزقك. والمسالة الرابعة، كون على يقين على انه الا انت بغيتي ودرتي بالاسباب فممكن على انك تبدل الوضعية، تشقلب الامور. هذه دير حلقة في ودنيك وسيروا شوفوا وقراو التاريخ وشوفوا الناس ودوروا عينيكم. راه الانسان خاصو يحل دماغه شوية، ما يبقاش معصب، ما يبقاش يقول لا، ما يبقاش يقول ما يمكنش. حل عينيك وشوف وتصنت. حنا اصلا المغاربة ما كنتصنتوش، حنا المغاربة ما كنتصنتوش. بعداك تحداك انايا تلقى تجمع لي 10 ديال الناس جبت لي شحال فيهم واحد كيتصنت. حنا اي واحد هضر معاك كتسنى غير فوقاش هو يسكت باش انت تجاوبو، انت ما كتسنتش ليه كاع. انت اغلبية الناس فاش كيهضر معاك في واحد الموضوع كتحبسو من الاول. علاش؟ انت رافض ديك الفكرة، ما باغيش تسمعها، ممكن هو يكون عنده الحق. حنا بعدا ما كنتصنتوش، بعداك ما كنتصنتو، ما كنبغيو نستافدو من حتى شي حاجة. حنا عطينا شي حاجة اللي الدماغ ما يخدمش، وهادشي هذا من العوامل علاش حنا اللور اللور. وكاين واحد المنظر قريبا غادي تشوفوه، كنا غادي نشوفوه قريبا، هو المنظر ديال رمضان. واحد السيد داخل لدارو قبل المغرب، داكشي تيكون مقدي وكياكلو وكيسالي وكيسالي النهار. شوف شحال كيتلاح. بغيتي تشوفها بصيغة اخرى اللي ما بغيتش نقول انايا، شوف داكشي اللي كيتلاح، سير شوفو فاش تكون دايز في الصباح، يعني الناس مخرجه داكشي اللي كلات وسالات منه، مخرجه الخنشه الميكا وغتحطها، شوف شحال تيخرجوا. وقرب الايام العادية غادي تفهم باننا حنايا راه كنكونسوميو بزاف، كنكونسوميو بزاف. وفاش كتكونسومي بزاف راه كتطلع على خوك، كتطلع عليه الاثمنه. انت كتطلع عليه الاثمنه وانا كنطلع عليك الاثمنه، كنطلعوا الاثمنه على بعضياتنا. وشكون المستفيد من هادشي كله؟ المصنع، هذاك اللي كيخرج يبيع. كان تيخرج 200 article، تيخرج 400 كتباع، تيخرج 600 كتباع، يعني هو اللي مستفد. كيف يعقل؟ كيف يعقل الاخوان كتلقى السيد كيبيع الحوت؟ حنا ماشي ضد داك السيد يبيع اللي بغاة، حنا بالعكس، حنا اللي عنده الله يزيدو. كيفاش واحد السيد كيبيع الحوت، وماشي اي حوت، الحوت ديال 150 درهم 200 درهم والفوق الكيلو، crevettes، calamar، وكتلقى الناس واقفين والزحامات وكذا. شنو زعما توصلوا؟ شنو بغيتو توصل؟ الفكرة بغيت توصل. وفاش تخرج من عند مول الحوت تشكى، قضية عيانه وما عندناش وكذا. راه ما يمكنش تلاقي هاد جوج ديال الحوايج. هادشي تنقول لكم دابا انا في ارض الواقع، هادشي كنشوفو حنا كاملين. كيف يعقل انك تلقى واحد المحل داير promotion في المواعن ولا في كذا، وكراك كتشوفوا نتوما الناس كتخاطف وهزادي وهزادي، والاغلبيه ديال داكشي يا ما كيتستعملش يا ماشي ضروري. راه هنا فين كاينه الاختلاف، هنا فين كاينه نقطة الاختلاف. غير شري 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 وغير تخرج من المحل تبدا تشكى. وختاما الاخوان، الله يحسن العوان، الله يحسن العوان لاي واحد. الوقت ولات صعيبة، بغيتي ولا كرهتي، الوقت ولات صعيبة. الانسان بطبعه ما تيرضاش انه يتخص، بطبعه هكا داير الانسان. حيد دوك الناس اللي نفسهم باردة ويمشي يمد يديه وداكشي، حيد دوك الناس. انا كنهضروا على واحد المجموعة اللي هي كبيرة، حنا مغاربة ونفسنا راكم نتوما عارفين في كاينه وما كنرضاوش. يعني الله يحسن العوان للانسان، que ce soit في رمضان que ce soit ماشي في رمضان. الله يحسن العوان للانسان اللي عنده وليدات، كيجي ولدو كيطلب منه شي حاجة ما عندوش مسكين، كيجي كي ولدو كيعاود ليه على داك الشيء اللي شاف عند الولد الاخر. فهمتوا؟ message وصل. الله يحفظنا ويحفظكم، تبارك الله عليكم، السلام عليكم.